السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله ويا هلا ويا مرحبا فيكم جميعا. الله يحفظكم ويوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. أسعد بكم مجددا. أعتذر تأخرت عليكم شوي، افترض أن نبدأ الساعة 9:30 تقريبا، لكن هذا العذر والسموحة. يا مرحبا بالجميع، يا هلا بمن دخل. أولا كل عام وأنتم بخير وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. سعدت بكم مجددا وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم وأن يحفظكم وأن يتم علينا وعليكم السعد والنعمة والبركة، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. معليش الإشعاع شوي قوي، يبغى أنا بس أتلافى النور، ما أدري كيف، لكن على كل حال لا بأس. طيب نبدأ بالأسئلة. بسم الله. طيب الأسئلة مكتوبة بنجيب عليها بإذن الله، الصوت إن شاء الله واضح. فضلا يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويغفر لنا ولكم ويتقبل من الحجاج حجهم وممن أقام أضحيتهم، ويجعل هذا العام عاما مباركا. ادع لي نفداك بالفرج، صلى الله أن يفرج عنك وعن كل مسلم وأن يفتح علينا وعليكم واسع الخير والفضل. أي سؤال خارج من محيط البث أو الأسئلة والأجوبة القانونية أعتذر، أحذف السؤال أو يتم وقف المراسلة. كذلك لا أريد يعني البث لا يحسن في كثرة الأسئلة، يعني تكرر السؤال يفوت الجواب على صاحب السؤال. طيب كم المدة التي يقضيها المحامي المتدرب مع محاميه ومتى يذهب لغيره؟ الأصل طبعا فترة التدريب لمن ليس له ماجستير أو ما عنده ماجستير 2 سنين. إذا تميت الماجستير يكون فقط فترة التدريب سنة. طبعا تختلف، ممكن أنك تجلس فترة سنة عند شخص ثم تنتقل إلى شخص آخر. هذه يرجع لك ويرجع إلى حجم الفائدة اللي أنت تستفيدها. وأنا أنصح جميع الأخوة المتدربين أنك تختار الشخص اللي تستفيد منه، أنك تختار الشخص اللي تستفيد منه. خليني أطفي النور بس. يا مرحبا كذا مضبوط. طيب هل يحق الأم مطالبة الأب في الماضي والمستقبل ويوجد صك نفقة الأبناء؟ طبعا أجرة الحضانة الأصل طالب أجرة الحضانة. الأم حاضنة، خصوصا الأم يجب عليها أن تحضن إذا كانت هي الحاضنة، أن تقوم عليهم وترعاهم. ما تستطيع تحيلها إلى الأب. هذا من حيث العموم، إلا تدافع الطرفان، يعني الأم تقول ما أبغى أحضن والأب ما يبغى يحضن، والأم تقول أنا ما أقدر أحضن، هنا موضوع آخر. لكن الأصل الحضانة تكون بلا مقابل. الحضانة ليست عمل، ليست وظيفة. الحضانة هي أمر واجب ورعاية يقوم بها الأب أو الأم حسب الحاضن. طيب يا شيخنا، أقر أخي بملكية العقار لوالدي المتوفى، ولكن العقار باسمه منذ 25 سنة بيع وشراء، ولكن أقر أمام المحكمة لوقف الحد من تشهير به من قبل الورثة. ما هو الحل في إبطال إقراره؟ أقر أخي بملكية العقار لوالدي، ما فهمت إذا هو أقر أن العقار يملكه الوالد أو ما فهمت والله السؤال حتى، بس لا أجيب جواب خاطئ. هل التسجيلات الصوتية تفيدني، وخاصة أني توقفت على القضية وعندي الدليل وواحد ضابط يعرض علي رشوة، هل هي دليل تثبت براءتي؟ التسجيلات الصوتية خصوصا بعد نظام الإثبات هي دليل من الأدلة. التسجيلات الصوتية هي دليل من الأدلة. إذا استطعت أن تثبت أن هذا الصوت منسوب لفلان اللي له ارتباط بالقضية، نعم تفيدك التسجيلات الصوتية لا شك. طيب الله يبارك فيكم، جعلنا عند حسن ظنكم. معليش اللي أجهرتهم اللمبة غيرت المكان. أنا طالب قانون، ما هو أفضل عمل لتطوير خبرتي؟ وسؤال آخر، أقرأ سوابق قضايا ولا أفهم كل ما فيها؟ ما الحل؟ طيب أنا بنصحكم نصيحة للمحامين، للمتدربين، لأي شخص يبغى يستفيد من هذا القطاع. أنصحك بنصيحة، عليك مسارين: المسار النظري اللي هو الأنظمة وما تبع الأنظمة، شروحاتها، المقروءات، ثم مع هذا اللي هو السوابق القضائية. من أكثر الأشياء تستفيد منها السوابق القضائية. نصيحة، استفيدوا من السوابق القضائية. يعني أول لما كنا في العمل القضائي نفرح بالحكم بالضبط، نقراه
ما كانت هناك سوابق قضائية مسجلة زي الآن. الآن الحمد لله بفضل الله يعني وزارة العدل صارت تجمع السوابق وتصدرها في مجلدات، وهذا شيء عظيم جهد جبار صراحة. وبعدين ينتقى أفضل السوابق. هذا المسار الأول أو الركن الأول. الركن الثاني التطبيق العملي. التطبيق العملي جدا مهم جدا مهم. المشكلة اللي يبغون الكاميرا بتطول. بس دقيقة. معليش بس بعضهم يقول عدل الكاميرا. نعدل الكاميرا. طيب دقيقة بس عدل الكاميرا. عندنا ممكن مع الكاميرا. خلاص هذا المشكلة. عذرا منكم. طيب كذا مضبوط الآن. معليش. طيب الله يحفظكم مثلكم يعذر. المشكلة إني ما في المكتب. بالعادة يصير في حامل جاهز. أقدر أصير ما هو حكم شرب حليب الأجل؟ ظريف ما شاء الله. طيب لدي رسائل واتس مطبوعة على ورق تثبت بأن المنفذ ضده يعمل بحسابات بنكية لأخوه وابنته. هل إذا قدمت هذه الرسائل من فين جبت هذه الرسائل علما أن الجوال ليس بحوزتي؟ عموما عندك رسائل واتساب وعندك تسجيل صوتي. الأصل هذه ما يحتج بها إلا إذا أثبت لأن هذه الرسائل تخص فلان أو صادرة من جوال فلان. أما مجرد إني أجي أطبع، أنا أقدر أجي أطبع رسائل وأقول إن هذه حقت فلان، هذه تخص فلان، هذه لفلان. فلا بد أن نثبت أنها تخص فلان وأنها صادرة من الجوال صاحب الرقم أو صاحب الجوال فلان الفلاني. هذا مهم جدا حتى يستفاد منها. طيب رفعت شكوى على شخص قام بسبي وقذفي على الواتس وراح يغير عنوانه الوطني. هل تحفظ القضية أم يستدل عليه؟ ما أفهم. طبعا تغيير عنوانه الوطني الأصل ما دام أن الشكوى مرفوعة. طبعا القضية الحق العام لها مكانين إقامة. مكان إقامة إما أن تقام في مقر إقامة المدعى عليه أو مقر الجناية. الأخ يوسف فضلا ترسل السؤال مرة واحدة لأنك كررت حتى ما عاد صار في مكان للسؤال البقية. ففضلا لا تكرر السؤال. شاهدوا على أني ساكن بالرياض ولكن صدر حكم بعدم اختصاص الرياض لي، وفي محكمة أخرى صدر حكم بعدم اختصاص وثبت أني لست من سكان الرياض. هل أرفع عليهم شهادة زور وما العقوبة؟ هذه قضية عين ما أدري والله، حسب الواقع حسب تفاصيله وحسب الشيء اللي يشهدوا فيه حتى أقول لك ترفع عليهم شهادة زور أو لا. الوالد وزع بين أبنائه، هل ممكن تكون الأرض الزراعية مشاعة بينهم؟ يعني خلينا الآن إذا تقصد وزع الوارد بين الأبناء، يعني عندنا مثلا أرض زراعية يقدر الوالد يجي يقول هذه الأرض الزراعية طبعا إذا صار عليها صك 20% لفلان 20%. طبعا إذا كانت القسمة بالعدل هذا الأصل يوزعها بينهم مشاع. طبعا لما أنه يقسمها إذا كانت خاضعة لأنظمة البلدية وممكن يقسمها ما هي بخاضعة ما في إلا أنه يكون مشاع. طيب واحد يقول ما هي طريقة توثيق الهبة؟ بأي وسيلة من المسالفات، كتابة يكون بين الطرفين اني انا وهبت فلان فلاني كذا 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 كذا، ويكتب في ورقه وش الهبه وش الشيء الموهوب من الموهوب
هذا من أفضل الأشياء، ويفضل أن يكون شهود على هذه الهبة وعلى هذه الورقة. هل القرار الجديد الحضانة تسقط من الأم منها بعد الزواج ويحق الأب الولد؟ موضوع تقديري، ما أقدر أجاوب عنه بشكل عام لأنه يخضع التفاصيل يطول نقاشها. بخصوص الغش بتنزيع أعداد السيارة، ما رأيك؟ أنا أشوف هذه من العيوب اللي تنقص من ثمن السلعة، ومن حق الشخص اللي يتضرر أنه يفسخ البيع. ممكن رقمات، ممكن تتواصل مع المكتب في جميع وسائل التواصل، في أرقام تواصل. أنا موظف لي 6 شهور، ما جاني من العمل إشعار نهاية التعاقد، هل أستحق مكافأة نهاية الخدمة؟ لي 6 شهور جاني من العمل إشعار نهاية التعاقد، هل أستحق مكافأة نهاية خدمة؟ حسب العقد تفاصيله. طيب. علي سند تنفيذي ب1,000,000 ريال، وعندي عقار محجوز عليه محكمة التنفيذ من شهر 6 الماضي ولم يتم بيعه. بعد فترة لو تابع المنفذ ممكن يتم بيع العقار لأنك ما نفذت السند. هل يوجد قانون ينص على إذا اختطفت من أحب لمدة 72 ساعة يزوجني القانون؟ جاوبوني، تكون شاركوني. هل يوجد في محاولة مشاركة؟ جاوبوني. صارت الناس تعطيني قلوب يوم سألت هذا السؤال. من مشكلة البث أحيانا أنا أتكلم الجواب يتأخر لما يوصلني. لا لا لا. لا، هذه الأجوبة طبعا مو كلامي. يقول عد السؤال، يقول في نظام يقول انك اذا اختطفت واحدة 72 ساعة وبينكم حب ان القانون يزوجك. لا، هذا غير صحيح، هذا غير منطقي. اصلا الزواج لازم له ولي، فتحبها ولا ما تحبها ما يتم التزويج بهذه الطريقة. طيب. هل الآن يسجن المدين في قضايا المطالبة المالية في أي مطالبة كانت؟ لا. المطالبات المالية يسجن لأجل أنه ما دفع مال؟ لا. يسجن في قضايا جنائية، قضايا جزائية هذا موضوع ثاني، لكن الأصل لا. الاختطاف أصلا جريمة، نعم، ما حد مجاوب. الاختطاف أصلا بحد ذاته أنك تختطف شخص هذا جريمة، جريمة كبيرة شنعاء، من أشنع الجرائم أنك تختطف، لأن هذا فيها حبس حرية وفيها تعدي شديد. يعني الآن إذا كانت السرقة فيها قطع اليد وفيها لأن فيها انتهاب لملك الغير وفيها اعتداء وكسر حمى، فما بالك أنك تأخذ شخص إنسان بشر تسرقه سواء برضاه من غير رضاه. هذه جريمة شنعاء شرعا ونظاما. هل يبدل ويصحح من القاضي يصح من القاضي تصنيف الدعوة في بعض الأحيان؟ في بعض التصانيف بسيطة، يعني مسميات متقاربة، الأمر بسيط فيها، لكن يغير مسار القضية القاضي نفسه لا. القاضي يدور حول طلب المدعي. اللي فضلا واعتذر منكم اللي بيكرر السؤال أكثر من مرة أنا بسوي له حظر، لأن الآن إذا جيت أقرأ الأسئلة ما أقدر أقراها، لأنه يجي شخص يرسل 6 مرات 7 مرات. طيب، هذا سؤال يقول هل نقضي الحكم أمام المحكمة الإدارية له مدة، وهل شروطها هي الموردة في نظام مرافعات أمام ديوان المظالم؟ أكثر الأشياء في ديوان المظالم تحال على نظام المرافعات، يعني فيه نظام المرافعات مرجع لأكثر الجهات القضائية، إلا ما يكون في نص خاص لجهة خاصة. يعني مثلا الأصل نظام الإجراءات الجزائية هو فيه مواد خاصة بالقضايا الجزائية، لكن الأصل المرجع الأساس هو نظام المرافعات الشرعية. لكن هل هناك وقت للنقض؟ ما في وقت للنقض، يعني نقول والله شهر أسبوعين، يعني هي بالتجربة، لكن تقول وقت أساسي ما في. طيب، أقر أخي أمام المحكمة بملكية العقار للمورث والدي، ولكن العقار باسم أخي منذ 25 سنة وملكيته بيع وشراء، ولكن أقر أمام المحكمة لوقف الحد من تشيير به من قبل الورثة، فما هو الحل في إبطال إقراره؟
أنت الآن هو أقر أنه ملك لوالدك، ليش تبطل إقراره أصلًا؟ أنا ما فهمت أنا، أنت تدعي أن العقار لك حتى تبطل إقراره، أو تدعي أن العقار لوالدك؟ يعني أنت وش اللي تبغى الآن؟ البعض يسأل أن مكاتبنا الرئيسية فرعنا الرئيسي في الرياض، والفرع الآخر كذلك الرئيسي في جدة. وبإمكان الجميع التواصل عبر وسائل التواصل، فيها أرقام التواصل مع الفريق المختص. طيب، هل الزوج إذا طلب من زوجته الرجوع إلى البيت والزوجة رافضة بحكم أن أبيها كبير، علما أنها هي الوحيدة؟ الأصل أن المرأة مأمورة أنها تطيع زوجها، والأصل أنها تعود إذا ما يوجد مانع شرعي من الرجوع إلى البيت الزوجية، الأصل أنها ترجع. الزوج طاعته واجبة في الرجوع والإنقياد إليه، ما لم يكن هناك مانع من هذا الشيء. ماذا يترتب للزوج بعد طلب الزوجة للخلع؟ إذا طلبت الزوجة الخلع، المرأة تكون، طبعا في فرق بين الخلع والفسخ. الخلع اللي هو المرأة تجي تقول أنا مستعدة أدفع المهر، إذا تعذر الصلح تدفع المرأة المهر ويفسخ يخلع أو يفسخ عقد النكاح. هل قرار لجنة التحكيم العقارية يمكن الطعن فيه بالالتماس أو بالطعن في الحكم؟ أي قرار تحكيم يخضع لأسباب كثيرة، إذا وجدت أسباب للطعن تقدر تطعن فيه حسب القرار وتفاصيله وش نقاط الطعن وأركان الطعن. ممكن نقول. البعض يسألني بعض الأسئلة في العقوبات، ما هي عقوبة المصاحبة في النظام؟ صدر مشروع نظام العقوبات، لا يزال مشروع. ما أفضل أن نتكلم عن شيء مشروع، يعني إيش معنى مشروع؟ يعني مقترح، ممكن يتغير، ممكن يتغير كثير، ممكن يتغير شيء قليل، ممكن ما يتغير. فشرح شيء ما بعد يعني تم إمضاءه والموافقة عليه بشكل رسمي، ما أفضل أنا وأذكره في وسائل التواصل. ممكن يكون من باب المدارسة، المباحثة العلمية لإيصال الصوت والرأي للجهات المعنية، لأنه مشروع نعم. أما أن نتكلم فيه كأنه نظام مسنون، لا. وأشار إلى هذا في اجتماع مع معالي وزير العدل في لقاء بالمحامين، أشار إلى هذه النقطة، يعني أن التسرع في مسألة شرح الأنظمة هو والحديث عنها وهي ما أقرت إلى الآن. وش عقوبة الاعتداء على رجل الأمن؟ طبعا هذه جناية، لكن ما لها عقوبة محددة في النظام، ترجع إلى تقدير القاضي في التعزير. التعويض عن ضرر الناتج عن بلاغ الهروب الكيدي هل يحكم فيه؟ وضرر الناتج عن فوات المنفعة وكسب مؤكد، هذه مسألة الضرر والتعويض عنها من أصعب المسائل من حيث الحكم بها، فترجع إلى كل قضية ووقائعها وتفاصيلها، فقد يحكم وقد لا يحكم بها. هل دعاوى الخلوة غير الشرعية من دعاوى الحسبة؟ إذا تقصد من دعاوى الحسبة أنه لابد أن المدعي العام هو اللي يقيمها، هذه لها جانبين. في جانب اللي هو من حيث العموم هي من دعاوى الحسبة نعم، وكذلك من جانب ثاني اللي متضرر اللي هو الزوج من حيث العرض وهتك العرض ونحو ذلك، قد يقيم فيها دعوى في حقه الخاص. يقول أنا اشتغلت بمؤسسة وعلى راتب 4000 ويعطيني نص الراتب ويخليني أبصم على الراتب كامل، بإمكانك تشتكي. يقول هل بإمكانك تشتكي؟ ترجع عاد كيف أنك تثبت أنك ما تستلم إلا نصف الراتب. ما هي أهمية التسبيب في الحكم القضائي؟ الحكم هو نتيجة التسبيب، يعني إذا عرفنا أهمية الحكم عرفنا أهمية التسبيب. أنت ما تصل للحكم إلا بعد ما تسبب. الحكم هو البناء، عفوا التسبيب هو البناء للحكم. يعني أنا لما أجي أقول ثبت لدي إدانة أو أن فلان له عند فلان مبلغ قدره كذا، لازم أسبب أسباب قوية تثبت هذا الحق أو هذا الشيء الذي يطالب به. وش يعني دعوى الحسبة؟ نص النظام دعاوى الحسبة هي أشبه يعني أو ببسط كثير من المعاني. عندنا الحق العام والحق الخاص. في قضايا اللي مرتبط فيها الحق العام هذه لابد تكون اللي يرفع القضية أو يعني تكون الشكوى جاية من جهة حكومية، ما تجي منك أنت. يعني مثلا مخدرات مثلا، ما تقدم انت شكوى مخدرات، انت تقدم الجهه وجهه هي اللي ترفع. عندك مثلا دعاوى الخلوه تجي مثلا عن طريق هيئه الامر بالمعروف تقدم الى النيابه العامه، هذا الاصل. ما لم يكن فيها حق خاص فصاحب الحق الخاص يطالب. يقول أخي استولى على أموال والدي قبل وفاته وتم رفع بلاغ ضده وأحيلت للنيابة، ما هو الإجراء؟ الإجراء طبعا إذا ثبت الاستيلاء يدخل في الحق العام في إجراء العقوبات على فيما يخص الاستيلاء على المال المشترك، وهذه نص عليها نظام حفظ المال المشترك، فيه النظام في هذا
الشأن اللي هو الأموال المشتركة. هذا من جانب. طبعا أنتم تحتاجون أنكم تتابعون هذا الشكوى حتى يصدر فيها العقوبة وإثبات الإدانة أنه تسبب أو أنه قام بالتعدي على هذا المال. الأمر الآخر ونبه، يعني من أعظم الحرمات هتك المال واستغلال مال الغير ومال اليتيم ومال المرأة ومال أي أحد، مال القريب، مال الأم، مال الأخ، خصوصا إذا كان هناك استئمان. إذا استأمنك الرجل فليس لك أن تأخذ من ماله ولا أن تتجوز. البعض ما يأخذ حرام لكن يتجوز، يبيع لنفسه، يعطي نفسه، يقسم لنفسه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تقوم الساعة حتى لا يبالي أحدكم في ماله أمن حلال أم من حرام. هذا الحديث الصحيح. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما ينتن من الإنسان بطنه فمن استطاع أن لا يأكل إلا طيبا فليفعل. يعني أول ما ينتن من الإنسان بطنه، فلذلك ما نهتم منه في هذه الأمور. للأسف صار أكل المال الحرام يعني مثل هي سرقة. بالعكس هي أنا أشوف أنها أشنع من السرقة، لأن السارق واضح مبتلى ومذنب ومجرم ومشخص. أما هذا يجلس في الناس ويصدر في المجالس أنه الرجل الأول، ولكنه في الحقيقة هو سارق بصورة محسنة وصورة منمقة، لكنك أنت تكذب على نفسك وتكذب على يعني رب العالمين. والله يعلم السر وأخفى. أنا محكوم ب4 شهور مع وقف التنفيذ، صح نعترض على الحكم ولا لا؟ حسب الحكم، حسب الحكم يعني حسب الأسباب. هل والله بالفعل أصلا الحكم بالنسبة لك يعتبر خفيف ولا الحكم يعتبر شديد؟ فما أدري والله. أقدر أرفع دعوة بالحق الخاص قبل انقضاء الحق العام؟ نعم تقدر. لازم طبعا تقدر، بل هذا الأصل أصلا ترفع في الحق الخاص مع وقت الحق العام، أو تنتظر لما تنتهي ثم ترفع أنت بكيفك، شيء راجع لك، لكن ما تقدر ترفع قبل الحق العام. حرمة طلعت من البيت طلبت بالنفقة، هل لها نفقة ولا؟ اللي تطلع من البيت من غير سبب يعني تعتبر في الشرع ناشز، هذه ليست لها نفقة. لكن طبعا اللي يتكلم عن المرأة، أما الأولاد هذا أمر آخر. طيب، يقول تم القبض على أحد الوافدين بعمل كيدي، حيث ذكروا في التهمة أنه يعمل عند غير كفيله، فتم ترحيله عن طريق إدارة الوافدين. فكيف يتم رفع قضية وضد أي جهة؟ هل إدارة الوافدين أو مكتب العمل؟ تقصد أن إدارة الوافدين أخطأت، فيعني كجهة أخطأت في اتخاذ تصرف، هذه ترفع دعوة إدارية إذا كانت الجهة اللي تطالبها جهة حكومية. هل يقبل التنازع في المحكمة العقد نكاح غير موثق؟ ما أدري، بالنسبة لي محل إشكال هذا السؤال، وحسب نوع النزاع. في نزاع في عقد النكاح نفسه، في النكاح نفسه، وفي نزاع في آثار النكاح مثل النفقة، مثل الحضانة، مثل الزيارة. ولكن حصل تشديد في مسألة العقود غير موثقة لأنها مخالفة للنظام. أول كان البعض يتخذ هذا حيلة، لكن صار تشديد في الفترة الأخيرة في هذا. لكن عموما كإجراء متخذ ما أدري حقيقة، يعني أنا ما جربت أن يكون قضية بهذا الشكل. طيب، السعودي اعتدى على سعودي بالترفض خارج المملكة، هل يحق المعتدى عليه رفع دعوى في المملكة؟ إذا كان المدعى عليه يقيم في المملكة نعم. كيف؟ الصوت مو واضح، يقول صوتك همس. معليش شوي اليوم الحبال الصوتية وسط. يقول كيف أشتكي على اللي شتمني بوسائل التواصل؟ هذه يكون لها مسارين، مسار الحق العام والحق الخاص، لأن هذه تعتبر جريمة معلوماتية. عن طريق الشرطة تقدم شكوى، إذا حفظ الأمر في النيابة يا معك رقم الحفظ أو تكمل. طبعا إذا مشت في النيابة إلى المحكمة تكمل مع المحكمة، النيابة حفظوها تأخذ رقم الحفظ وترفع دعوة في المحكمة الجزائية. واحد اتهمني بالنصب وخيانة الأمان برسالة جوال، ترفع، يقول كيف أخذ حقي؟ ترفع قضية. طبعا مسألة هذه الدعوة، طبعا وش نوع النصب؟ ترى هذه فيه إشكالية لما أجي أقول ارفع قضية، لكن لابد يتحقق وش نوع النصب اللي اتهمك فيه، وبناء عليه إيش اتهمك، بينك وبينه تعاملات مالية، ما بينك وبينه شيء، هذه ترجع للتفاصيل اللي بينكم. يقول أنا جيت أرفع دعوة تخبيب ولما جت الطريقة ورحت مركز الشرطة قالوا ما عندنا، تروح المحكمة. دعوة تخبيب من الدعوة اللي فيها حق عام وحق خاص، فهذه تكون عن طريق الشرطة، والشرطة تحيلها للنيابة.
هذا سؤال يقول: أنا متخرج من قسم الدراسات الإسلامية، اللي أعرف أنا ماني متأكد، لكن عادة كليات التربية والدراسات الإسلامية الأصل لا يقبل في المحاماة إلا كليات الشريعة أو ما يعادلها، اللي أقسام القضاء، الشريعة، القانون. هذه الأقسام اللي تقبل الشريعة والقانون. أما الدراسات اللي هو داخل في أقسام التربوية في الأصل هذه لا تقبل، لكن ماني متأكد صراحة 100%. طولنا عليكم، الساعة كم؟ 10:15. طيب، الشريعة والقانون والأنظمة. نعم أحسنت، واحد جاب الشريعة والقانون والأنظمة. الأب أخذ الأبناء بحكم زيارة من الجدة للأم ورفض إعادتهم، فما الحل؟ أنه الآن طالب حضانة. الحل إذا كانت الأم ما حصك حضانة، زيارة من الجدة، اللي معه صك حضانة يقدم صك حضانة، يرجع يسترجع الأولاد بالقوة الجبرية أيا كان، سواء اللي معه صك حضانة أب ولا أم ولا جد ولا جدة أيا كان. أو إذا كانوا كبار وما في صك حضانة يقدم دعوة بإثبات الحضانة. اللي يتهمك بتعاطي المسكر، وطبعا في فرق، في تهمة لها سبب وفي تهمة بدون سبب. يعني في شيء، في خصومة في المحكمة بين زوج وزوجته، صار في سب، ما مو بسب، خلينا نقول تهمة، هذه لها مسار وحال. وفي تهمة بدون سبب، أجي أتهم فلان أقول هذا يتعاطى المسكر، هذه أكيد يقع عليها عقوبة إذا ثبت. وش اللي خلاك تتكلم في فلان وتسيء سمعته؟ هذه عاد تكون عن طريق هذه تعتبر إساءة سمعة، وكذلك عن طريق المحكمة. متى يعود الحبس التنفيذي؟ ما أدري، ما في شيء يقول إنه بيعود في وقت معين، ما أدري. شاهد ضدي في قضية ورثة إيجارات، وللأسف الشديد هو شاهد مع زوجته طليقة والدي. شاهد ضدي في قضية ورثة إيجارات، وللأسف. ما فهمت والله. يقول المختص في الشكاوى على مراكز الشرطة ترجع الأمارة أو اللي هو القسم الرئيسي في المدينة. هل يمكن المحامي الذي يعمل بالقطاع الخاص أو العام أن يفتح على سجل تجاري؟ إذا كان طبعا ملتحق بالقطاع فهو مرتبط بالقطاع. إذا كان له مكتب يعني مستقل، الأصل سجل تجاري. إذا تقصد سجل تجاري للمكتب ما في مشكلة، إذا سجل تجاري كتجارة مستقلة لا. الله يسعدك، تقبل منا ومنكم صالح الأعمال. يا مرحبا بالأستاذ محمود، حياك وبياك. طيب. هذا سؤال يقول: هل المحكمة تقبل أقرر أو ما فهمت؟ هل يحاسب المحامي على عدم معرفته ببعض التعديلات؟ مسألة أنك تقول تحاسب المحامي سؤال عام، هذا يعني لابد سيرته تكون في محل واضح. يعني يحاسب المحامي لما يعمل في قضية ويخطئ فيها أو لا يراعي فيها الإجراءات النظامية الصحيحة، نعم. أما أن مثلا أجي المحامي، أنا أشتغل مثلا في قضايا تجارية، تحاسبني لأني ماني مستوعب القضاء نظام الأحوال الشخصية، ما تقدر. أو أشتغل في الأحوال الشخصية ما أعرف التجاري، ما تقدر. لكن لما أعمل أو أقدم مشورة في شيء أنا ماني مستوعبه، ماني بمستحضر، هذه جناية، هذه إشكالية. وكذلك من جانب ثاني، يعني حتى نكون منصفين أننا بشر، يعني مع التعديلات كثير والأنظمة كثير والتشريعات الآن كثير، يعني ما هي بالشيء السهل أن كل واحد يدعي أن أنا حافظ كل الأنظمة. لا والله ما نحفظ. إلى اليوم أن نستفيد من غيرنا، نستفيد من العملاء ونستفيد من المحامين ونستفيد من المتدربين ونستفيد من سائر الناس. لأن مهما تكن، إذا ما تخضع للتعلم وتعلم أنك لا تعلم كل شيء، ستظل جاهل للأسف. من ارتأى نفسه أنه يعرف كل شيء وأن أحسن الناس سيظل يعني عنده نقص كبير. لأنك إذا تبسطت وعلمت أنك تستفيد من الغير، استطعت أن تصل إلى المعلومة وإلى الفائدة. وهذا المحامي الجيد، يعني كم يضيف لك من الناس وكم يضيف لك من المحامين، وكم هذا يعطيك فائدة وهذا يشير لك إلى تجربة، وهذا كيف يتعامل مع ناس، وهذا جاب لك نص نظامي. شيء جميل.
لا تستكبر ولا تستعلي على الفائدة. وهذا في المحاماة وغيرها نصيحة للجميع، لا تستكبر على أي فائدة، لا تستعلي. تبسط للفائدة تأتي. ما ليش نقول تبسط؟ أصلا يفترض فينا أن يفترض إذا جاءك الشيء النافع أن تقبله وأن تفرح أن يأتيك مثل هذا، لا تتبرم وتقول أنا عارف أصلا، داري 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 إيه عارف عارف عارف. وش المشكلة؟ أنك تستفيد، أنك تعرف، أنك تسمع، أنك تتعلم. فلذلك لا يولد الإنسان عالما ولا ينال العلم مستكبر ولا مستحي. طيب، هل يؤخذ بفتاوى علماء من هيئة كبار العلماء كدليل؟ تقصد إذا تقصد في القضية، نعم، مثل فتاوى هيئة كبار العلماء، اللجنة الدائمة للإفتاء، اللجان الرسمية. هذه تعتبر من المراجع النافعة أو المراجع التي يستفاد منها في الأحكام القضائية. طبعا الأخذ بالفتوى من عدمه، طبعا المسائل كثير منها خلافية ترجع إلى الدائرة القضائية. المسألة خلافية، قد تفتي مثلا اللجنة بكذا، مثلا الشيخ بن باز يفتي بكذا، الشيخ بن عثيمين يفتي بكذا، الإمام أحمد، شيخ الإسلام ابن تيمية. فهي فتاوى. طبعا لابد نتصور شيء، الفتوى شيء والحكم القضائي شيء آخر. يعني هذا يفتي بفتوى عامة، لكن تنزيل الواقع والحكم فيه هذا ترجع إلى القاضي. فهي لا شك أنها الاستدلال بالفتوى، إذا أنت عندك قضية وتستدل بفتوى لهيئة كبار العلماء أو مجمع الفقه أو اللجنة الدائمة، هذا شيء جيد. طيب، الآن مضى وقت فيه بركة. أعتذر منكم. شو لو تشوفون بس الرسائل اللي عندي تنتظر، لا أحصيها، ولكن مثلكم يعذر. الله يحفظكم ويبارك فيكم ويسعدكم ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. استروا ما واجهتم. هذا جهد مقل، ولكن من زمان ما فتحنا هذا البث، ولعله يستمر إن شاء الله. وقلنا هذه معايدة، لأن ما نزلنا لا حلقات هذه الأيام ولا طرح، حتى حقين السناب زعلانين والتوك توك زعلانين. ولكن بإذن الله يتجدد الطرح مع الرجوع للعمل في قابل الأيام. الله يحفظكم. تحياتي لكم، وكل من شكر فأشكركم أنتم، والعفو منكم، وكل من دعا فتقبل الله منا ومنكم، وكل من سعد واستفاد فالحمد لله، وذاك من الله وحده، وإن كان من خطأ، والخطأ وارد، فمن نفسي والشيطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.